السلام عليكم حبيباتي العزيزات المشتركات. هاد المرة جيتكم بخبر يفرح يا العزاز يا الغاليين، اللي هو تم افتتاح اكبر بازار اللي تابع المحلات نور على نور في 58 ولاية. البنات الاسعار جد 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 في المعقول، وهذا البازار يا البنات اللي متكون من عدة اقسام واللي فيه اكثر من 3000 في الموديل. من المستحيل تروحي له وتزوره وما تشريش حاجة ولا زوج. اللي عندها مناسبة ولا عرس ولا البنات اللي راهم يجهزوا غير وجدوا les valises وما تخافوش. هذه هي حبيباتي التوصيل 58 ولاية حتى الباب الدار، يبيع جملة و détail. البنات تابعوني في فيديو ان شاء الله، راني حنصور لكم هاد المحل بالدقة حاجة بحاجة.